الصحراء الغربية قضية مبدئية. نضلنا من أجل تيمور لاست، نضلنا من أجل القمر، نضلنا من أجل هذه، نضلنا وكل الأمور فاتت بسلاسة. الملف موجود حاليا في الأمم المتحدة في لجنة تصفية الاستعمار، ماهوش في لجنة المساعدات الغذائية ولا لجنة تصفية الاستعمار. نهار اللي تفصل الأمم المتحدة هذاك هو الكلام. إذن قضية الصحراء ما تخلاش عليها أي ثمن، لأنها قضية مبدئية بالنسبة للجزائر. احنا شعب بدون دستور، ما عندناش كواغد في التاريخ، هايمين. نو سوم دي كلونديستان دو ليستوار، نو سوم دي ريسكيور دو ليستوار. زادن بلا كواغد كما الهجرة الغير الشرعية، احنا عبارة على هجرة غير شرعية في التاريخ. هاد الشيء هذا ماشي غريب على المغاربه، احنا عارفين بانكم بغيتوا واحد المنفذ الى المحيط الاطلسي، ولكن العصابه كتبين للراي العام الوجه ديالها الحقيقي، وخاصه مع البوكيمون خايب السميه. واعدوا لهم ما استطعتم من قوه ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وهؤلاء أعداء الدين والله والمغرب. تحية لجميع المغاربة أينما حلوا وارتحلوا داخل المملكة المغربية الشريفة أو خارجها. الحباب ديالنا متسوناش من اللايكات ديالكم، البارطاج ديالكم، خليو لينا في خانة التعليق تعليق تينم على الأخلاق ديالكم. غادي نبداو الفيديو ديالنا بأول خبر على بركة الله. أثارت التصريحات ديال الرئيس الجزائري خايب السمية، واللي اعلن من خلالها دعم الجزائر القوي للبوليزاريو، مشددا على عدم التخلي عنها مهما كان الثمن. واحد الردود ديال الافعال الجزائريه وعربيه غاضبه وساخره في نفس الوقت. وفي هذا السياق خرج الناشط السياسي الجزائري والد كبير باش يعلق على هذه التصريحات ديال تبون بسخريه كبيره، مطالبا اياه بالتوقف عن الحلم. نعم اخواني اخواتي، حلم. ونشر المعارض الجزائري المعروف تغريده على حسابه على تويتر جاء فيها قال لهم تبون ما نتخلاوش على الصحراء الغربيه، واضاف قائلا وانا كنقول له فيق، هذا غير من معامر بالاوهام عنده 50 عام. وكان خايب السميه اعلن على الدعم ديال الجزائر القوي للبوليزاريو، مشددا عدم التخلي عنها مهما كان الثمن. واضاف الرئيس الجزائري في خطابه الذي القاه في افتتاح اجتماع الحكومة والولاة في قصر الأمم بالجزائر العاصمة أول أمس الخميس 19 يناير، وأضاف قائلا لن نتخلى عن القضية الصحراوية مهما كانت التكلفة بالنسبة لنا، فهي مسألة مبدأ سنواصل بكل قوتنا من أجل هذه القضية الصحراوية وجميع القضايا العادلة في العالم. كما قال لك وليد كبير احلم 47 سنه وانتم دايرين العصافر البيضاء، ودائما الصحراء في مغربها والمغرب في صحرائه ولا عزاء للحاقدين. ايوا يجي خايب السميه والكبرانات اللي لهفتوا خيرات الجزائر وخسرتوها على البولي هاو زعما قسما بالله القوه الضاربه في الحيط. اخواني اخواتي، كانت واحد المقارنه ديال الجوده ديال العيش في 85 دوله، ويلي وحدي جيتو 81 الدوله البتروليه، وبقى قال لك تحاضيني وربي عاطيني. الحباب ديالنا تصدر المغرب بلدان قاره افريقيا في مؤشر جوده الحياه لسنه 2023 التي كيصدر على مجلة نيوز الأمريكية كل سنة. كيحافظ المغرب على صدارته وفق نفس المؤشر العام الماضي، كما حافظ على نفس الرتبة العالمية من ضمن 85 بلد. ووفق المجلة الأمريكية فإن المغرب كيحتل المرتبة 52 على المستوى العالمي في مؤشر جودة الحياة،
وهي أفضل يحققها بلد إفريقي في هذا المؤشر بين العام الماضي وهذا العام، متجاوزا العديد من البلدان مثل جنوب إفريقيا ومصر وتونس. حنا كاع ما نهضروا على بلاد هوك، على الكراغ، على بلاد الفقاقير. وكيعتمد مؤشر المجلة الأمريكية المذكور على دراسة 9 مؤشرات فرعية اللي كيحدد وكيصنف مدى جودة الحياة في البلدان اللي كيشملها هاد الدراسات هذه، وكيتعلق الأمر بتكلفة العيش المسيرة، وكذلك إخواني أخواتي سوق العمل الجيد والاستقرار الاقتصادي والاستقرار السياسي والمساواة في الدخل والنظام الصحي المتقدم والنظام التعليمي الجيد والظروف الجيدة لإنشاء الأسرة. وحصل المغرب على نقاط متوسطة وجيدة في أغلب المؤشرات ما عدا 3 مؤشرات نتوما عارفينها كتتعلق بالمساواة في الدخل والنظام التعليمي والنظام الصحي، وهي مجالات اللي كيحتاج المغرب للقيام بمجهودات أكبر لتجويدها للرفع من مستوى جودة الحياة. وعلى المستوى القاري كيبقى المغرب أفضل في هذا المؤشر، متبوعا بمصر اللي احتلت المرتبة 54 عالميا، ثم جنوب إفريقيا المرتبة 60 عالميا، ورابعا تونس صاحبة المرتبة 64 عالميا، ثم غانا في المرتبة الخامسة إفريقيا و65. هذا واحتلت الجزائر، واسمعني يا خايب السمية، واسمعني نتوما قبل الآخرين ب4 81 عالميا. ويلي وحدي على البلاد البترول. وقال لك والمرتبة 9 في إفريقيا والثالثة في المغرب العربي. وعلى المستوى العربي فقد تصدرت الإمارات العربية المتحدة المرتبة الأولى والمرتبة 26 عالميا. إخواني أخواتي، حنا كنبغيو نقولوا لهاد الناس هادو أننا ماشي دولة بترولية وحسن منكم في جميع المجالات، متفوقين عليكم، لأن الثروة ديال هاد الناس ديال الشعب الجزائري اللي مازال ما بغاش يفيق خسروا على بولي هاو، وخسروا إخواني على أخواتي باش يشريو الدمم ديال الدول باش أنهم تساندهم في القضية ضد المغرب، في القضية إخواني أخواتي ديال الصحراء المغربية. ودائما كنقولها لكم 80 من الأراضي ديال الصحراء المغربية تحت الحكم المغربي ولا عزاء للحاقدين. ودائما كنقولوا مرضي الوالدين عمرو ما يتخص. نعم إخواني أخواتي، غادي نختموا الفيديو ديالنا بمرضي الوالدين. أشرف حكيمي اللي فاز إخواني أخواتي بجائزة أفضل لاعب في حفل ضخم بالرياض، وسلم حكيمي الجائزة تسلم من التركي الشيخ رئيس هيئة الترفيه السعودي، ومنحها الأم ديالو. وعبر حكيمي عن شكره لرئيس الهيئة والمغرب والكل من صوت له. إخواني أخواتي، هذا هو الفيديو ديالنا. عجبكم الفيديو جمجموا ولا تخمموا، وإلى الفيديو المقبل إن شاء الله، مع السلامة.